ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب النزاع وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا رب العالمين قال وطيبات من كرمه وملكه من المشركة ومن يعصمك من وطيبات مرور وبشكر يا رب قبول منكما وجود إسلام إسلام مبارك من كل وقت الرحمة والرحمة والمحبة والبشكر يا رب قبول منكما وسوء والدين من أزواج متطهرات وتطهير من الأطفال والراشدين والبشكر وقبول منكما وسوء ولاد الناس حبايب وحبايب وذكر بالله وسكت وسكت يا رب سبحانه وتعالى يا رب يا رب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب سبحانه وتعالى استغفر الله يا رب خصوص بالذرية المشركة والعسكر والجبال يا رب ليش النبي قال بعض الزيسين الله إرشاد حالي مشهورين الله يا رب تمسك حلال كنيك تفيك الله حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرما یا رب سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما دعائیں بالخلیق سے بچنے کی توفیق عطا فرما اور رب اجعل لكم الصلاة والزكاة ربنا وتقبل منا يقول الحساب ليخلصكم بها أهل القضاء والحق مع المصطفى والمقتضى والنهي والفاطمة ليخلصكم بها أهل القضاء والحق مع المصطفى